السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الإخوة والأخوات داخل الوطن وخارج الوطن، عيدكم مبارك سعيد. نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير، الله يتقبل الصيام والقيام وصالح الأعمال. سؤال مزيان، هو الخيط باش كنخدم، ولا بغيت تخدم وتجيك الخدمة زوينة وما فيهاش défaut وما تكمش، ومني تصلحها تبقى كما هي. سؤال وما أدراك ما سؤال، بحال الأسئلة هادو وكثر منهم هو اللي بغيت منكم المتابعين ديالي ونجاوبكم بصريح العبارة اللي غادي يفيدكم. ولكن بغيت منكم واحد الطلب الله يجزيكم بخير، هو أنكم ضروري تبقاو تشوفوا الفيديوهات لا في القناة هذه ولا في القناة الثانية، راه فيها معلومات غايبين عليكم بزاف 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 اللي غادي يفيدوكم وما كتستغلوش الفيديوهات ديالهم. بعجالة واحد like واحد التعليق و partager، وصلنا هذا الفيديو هذا ل 1000 و2000 الى اخره. بالنسبة الى بغيت تخدم مزيان وتجيك الخدمة ما مكمشاش، نعطيك جوج شروط طبقهم. اول حاجة الخيط مزيان. علاش؟ غتقول لي الخيط خاص كل حاجة اللون ديالها، اللهم ندير كل حاجة اللون ديالها وتخدم بها. السبيب بكل احترامي ما عندكم ما ديروا به، غادي نقول لكم ال défaut ديالو وبقاو معايا حتى الاخر. الخيط ما كيكمش. الا طبقتي هاد القاعدة راه غنقول لك كاينه قاعدة، الخيط ما كيكمش. هو باش كنخدم الفيديو اللي كندير معكم معظمهم الخيط، اما كنستعمل الخيط الكبير، ولكن انا معظم الخيط كنخدم الخيط الكبير. اول حاجة فيه تيطول شوية ومزيان، الصغير كيدير ثمن يعني زايد وما كيخدمش لك بزاف. يعني كنفضل تاخذ التلوينه كاملها او تاخذ اللون اللي كتخدم بهم، وغتشكرني على هادشي ان شاء الله. وبالنسبة للنوع الخيط الثاني، بالنسبة للسؤال باش نكملو مزيان، الخيط الكبير يكون فيه واحد النوعية جيدة وماشي حرش. الا ردت البال الخيوط الصغارين تيكونوا حرشين وتيكون عندنا مشكل ديال ال tension، مرة مرة يضغط عليا ومرة مرة يعني بزاف بزاف ديال الاخطاء كاينين فيه. حاولوا تفاداو هذاك الصغير وديروا كبير وجاوبونا عليه. بالنسبة للسبيب الاخطار ديالو بانه ملي كيتصلح كيعطي فن، ولكن ملي كيتصبن كيتكمش. هادو هما الاخطاء ديالو. ثاني حاجة هو السؤال الاخير، الغرزه صغروها وكون على يقين تكون مخدمه عندكم. الغرزه كنخدم 2.5، 2.5 الا قلت الماكينة على الطرسان 2.5، نخدم بها ال couture، نخدم بها كلشي. وهادو معلومات ردوا لهم البال، تصنتوا لهم وطبقوهم وردوا اخبار. كنتسنى الاجوبة ديالكم وتحياتي، وكاين ما يدار. اللهم يسر. تحياتي لكم.